نشوفوا d'abord le rapport de transformation. On va prendre un transformateur un transformateur alimenté par une tension U1. La sortie du transformateur a la tension U20 et après on a la tension U2 qui la sortie du transformateur. Donc le rapport de transformation, la condition ou la charte باش نحسبوا le rapport de transformation خاص يكون le transformateur à vide. اشنو معناتها à vide؟ ان le circuit ديال secondaire doit être ouvert. يعني ما خص تكون عندي حتى شي شارج هنايا، ما تكون عندي لا ريزيستانس لا اون لامب لا موتور لا حتى شي حاجه. هذا هو اللي كيتسمى لو فونكسيونمون à vide. Donc هنايا باش نحسبوا le rapport de transformation le transformateur doit fonctionner à vide. وهنايا ممكن نحسبوا le rapport de transformation بهاد العلاقة هادي M اللي هي U20 يعني هاد la tension U20 sur la tension U1 وهي كذلك la tension هي le nombre de spires secondaires اللي هو N2 le nombre de spires ديال secondaire على le nombre de spires ديال le primaire N1 donc هي N2 sur N1. ولكن بالنسبة للكورون كتقلب هي I1 le courant I1 sur le courant I2. Donc هذه هي الطريقة باش كنحسبوا لو rapport de transformation. le rapport de transformation الدور ديالو هو أنه يقدر يعطينا la relation entre la tension primaire et secondaire. Donc إلا عندي la tension primaire وعندي le rapport de transformation ممكن نعرف la sortie. مثال إلا عندي la tension هنايا 220 فولت و le rapport de transformation هو 0.5. Donc automatiquement غادي نعرف بلي la tension de sortie U20 هنايا est égale à 110 volts. بالنسبة لو rapport de transformation إلا حسبنا لو rapport de transformation U20 sur U1 غادي يكون عندنا ثلاثة ديال الحالات. دونك هنا الحالة الأولى هو CM supérieur à 1. دونك إلا كانت U20 على U1 supérieur à 1 automatiquement يعني أن U20 كبر من U2. وهنايا كنسمو الترانسفورماتور ان ترانسفورماتور إليفاتور ان ترانسفورماتور إليفاتور دو طونسيون يعني كيكبر لا طونسيون. وهذا النوع ديال لي ترانسفورماتور كنستعملوهم بالنسبه لو ترونسبور دينيرجي. غادي نشوفوها ان شاء الله في الترانسفورماتور تريفازي. مي الا كانت I1 على I2 supérieur à 1 معناتها ان I1 يعني لو كورون ديال لو بريمير supérieur à I2 على الكورون ديال السكوندير. يعني الترانسفورماتور غادي يكون élévateur de tension ولكن abaisseur de courant يعني لا طونسيون في لا سورتي غتكون كبيره ولكن الكورونا غادي يكون قليل. الحاله الثانيه هو الترانسفورماتور اللي كنخدمو ديما CM est inférieur à 1. دونك يعني ان U20 inférieur à U1 يعني لا طونسيون هنايا ديال لا سورتي صغر من لا طونسيون ديال بريمير. وفي نفس الوقت ان لو كورون I2 غادي يكون كبر من لو كورون I1. دونك غنسمو الترانسفورماتور abaisseur de tension et élévateur de courant. والحالة الثالثة هو CM égale à 1. إلا كان كيساوي 1 دونك كنسمو ان ترانسفورماتور ايزولاتور. M est égal à 1 يعني إلا كانت عندنا هنا 220 فولت دونك في لا سورتي غتكون 220 فولت. كانت هنايا مثلا 380 فولت حتى لا سورتي هنايا غادي تكون 380 فولت. يعني هاد الترانسفورماتور ما كيحولش لا طونسيون ما كيحولش لامبليتود ديال لا طونسيون ولكن الدور ديالو كنستعملوه بوغ ليزولاسيون حيت ديجا شرحنا ليزولاسيون غالفانيك كنا ديجا شرحنا. دونك هاد النوع ديال الترانسفورماتور كيدار جوست بوغ ايزولي لو سيركوي بريمير على لو سيركوي اللي غيكون في السكوند. لا فورمول الثانيه نشوفوا لا فورمول دو بوشرو. هي واحد لا فورمول سامبل اللي كتمكننا باش نحسبوا لا طونسيون ديال بريمير وديال السكوندير. دونك غادي ناخذوا عاوتاني لو ميم سيركوي وغادي نشوفوا لا فورمول pour calculer la tension du primaire U1 et la tension du secondaire U2. Donc la formule de Bouchereau est هذه U1 est égal à 4 fois 44 fois la fréquence اللي عادة كتكون 50 Hz fois N1 هو le nombre de spires primaires fois S هي la section ديال le circuit magnétique
و B maximal هو لو champ magnétique maximal. وبنفس الطريقة ممكن نحسبو la tension U2 بلا formule de Bochreau. دونك هاد لا formule de Bochreau غتعاونكم بزاف سواء باش تلقاو لو نومبر دو سبير ديال primaire و secondaire اولا باش تحسبو la tension du primaire et le secondaire. وهنايا عطيتكم كاع لي زونيتي ديال كل وحده. عندنا لو champ magnétique l'unité ديالو هي لو تسلا. نشوفو دابا l'hypothèse de Cap اولا l'approximation de Cap. l'hypothèse de Cap اولا l'approximation de Cap هي واحد لا ميثود اللي جات باش تسامبليفي لو شيما ديال لو ترانسفورماتور. دونك الا عندنا واحد لو ترانسفورماتور كما كتلاحظوا هنايا هذا سي ان ترانسفورماتور غيال. لو بريمير ديالو constitué d'inductance et de résistance, le secondaire aussi. Donc pour calculer les pertes ou les puissances, le schéma de le transformateur qui est un peu compliqué. Donc l'approximation de Cap pour simplifier le schéma باش تمكننا اننا نحسبوا les pertes ou les puissances بواحد الطريقه اللي سهله. دونك كيفاش غادي نخدموا l'approximation de Cap؟ اول ملاحظه عندنا هو هذا لو كورون I10. Donc l'approximation de Cap consiste à négliger le courant I10. Donc le courant I10 اللي جاي هنايا هو اصلا من جا عندي لو كورون I1 ديال لو بريمير فجا هنايا عندي واحد لو نو الكورون غادي تفرق غادي يجي واحد لو كورون I10 هذا هو اللي كياخذو لو سيركوي ماغنيتيك كما شرحنا قبل في الفيديو اللي قبل. لاندكتونس اي لا ريزيستانس ديال لو سيركوي ماغنيتيك غادي كونسومي واحد لو كورون I10 واللي هو نيغليجابل دوفون لو كورون I1 يعني ما داش هاد لو كورون I10 ما داش شي حاجه من لو كورون I1. دونك l'approximation de Cap شنو كتقول on peut négliger هاد لو كورون I10 وبالتالي ممكن on va négliger هاد la résistance et l'inductance ديال لو سيركوي ماغنيتيك حيت ما عندهمش شي تاثير كبير بزاف. دونك لو سيركوي ايكيفالون غادي يكون على هاد الشكل هذا. دونك لو ترانسفورماتور غادي نحيدو هاد لا ريزيستانس اي لاندكتونس ديال لو سيركوي ماغنيتيك. الحاله الثانيه سي دو راموني لا ريزيستانس اي لاندكتونس دو بريمير او سكوندير. يعني غنشدو هاد لاندكتونس و لا ريزيستانس من البريمير وندوهم هنايا للسكوندير. ولكن ما غاديش نجيو ندوهم ديريكت خاصنا واحد القاعده اللي هي هادي ان لا ريزيستانس اي لاندكتونس دو بريمير on doit les multiplier par m au carré. يعني باش تاخد لا ريزيستانس لاندكتونس من البريمير ديال السكوندير ضروري خصك تضربها في ام او كاري. ام اللي هو لو رابور دو ترانسفورماسيون. هنايا الملاحظه اللي غادي نلقاو باللي ولاو عندي جوج ديال لي ريزيستانس اون سيري اي دوز اندكتونس اون سيري. دونك ممكن نحسبوا لا ريزيستانس ايكيفالونت اي لاندكتونس ايكيفالونت. دونك لو شيما دو ترانسفورماتور غتولي على هذا الشكل هذا. l'inductance équivalente سميناها XS و la résistance équivalente سميناها RS. و بون ديالهم غتكون عندنا بطبيعة الحال واحد لا طونسيون. هنايا غادي يوليو عندنا واحد المجموعة ديال لي فورميل جداد اللي غادي نخدمو بهم في لو ترانسفورماتور. اول وحده هي اللي هي ZS اللي هي لامبيدونس ايكيفالونت يعني لا سوم ديال لا سوم كومبلكس ديال هاد لي دو امبيدونس واللي هي RS plus JXS. دونك لو موديل غادي يكون هو هذا لو راسين ديال RS au carré plus XS au carré. و لا ريزيستانس ايكيفالونت RS كما قلنا اللي هي لا ريزيستانس R2 حيت لا ريزيستانس R2 ديال السكوندير بقات كما هي plus M au carré fois R1. و بنفس الطريقة XS هي X2 plus M au carré X1 avec X هي ال اوميغا. ديما كنرمزو حنايا في الترانسفورماتور هذا كنرمزو ليه ب اكس يعني لامبيدونس او لا رياكتونس كتسمى لا رياكتونس وهاد لا رياكتونس راه هي ال فوا اوميغا. دونك هادو هما لي فورميل وهادي هي لابروكسيماسيون دو كاب اللي غتعاوننا باش نسامبليفيو الشيما ديال الترانسفورماتور ونقدروا نحسبوا لي بويسونس اللي غادي نخدموا عليهم من بعد. نشوفو دابا لا شوت دو طونسيون كما قلنا غناخدو هاد لو ترانسفورماتور افيك لابروكسيماسيون دو كاب. الملاحظه اللي غادي نلقاو بلي هاد لامبيدونس هادي il va consommer une tension غتكون او بورن ديالها واحد
la tension. Donc هنا لو ترانسفورماتور غتكون عندنا واحد لا طونسيون U20 هي هادي، ولكن هاد لا طونسيون U20 ماشي هي لا طونسيون U2. لا طونسيون U2 غادي تكون صغر من لا طونسيون U20. علاش؟ على حساب واحد لا شوت دو طونسيون اللي غتكون هنايا، السبب ديالها هما هاد لا ريزيستونس اي لا رياكتونس. دونك لا ميثود بور كالكولي لا شوت دو طونسيون ديال الترانسفورماتور عندنا بزاف ديال لي ميثود. اول ميثود ممكن نديرو على حساب المعطيات اللي عندنا. دونك اون بو يوتيليزي لا لوا دي ماي، غادي نقولو بلي U20 موان دلتا U2 موان U2 ايكال 0. دونك بهاد لا لوا دي ماي ممكن نحسبو لا شوت دو طونسيون او نحسبو لا طونسيون ديال سكوندير، سوا اون فا ابليكي لا لوا دوم. دونك هنايا ديجا قلنا بلي هنايا عندي واحد لامبيدونس ايكيفالونت، عندي اون امبيدونس ايكيفالونت زد اس. دونك هاد لا شوت دو طونسيون دلتا U2 كتساوي زد اس فوا لو كورون I2 هي اللي طبقناها هنايا، و زد اس معروفة هي ار اس بلس جي اكس اس فوا I2، وممكن نطبقو هاد العلاقة تاعي. دونك هنا 3 méthodes pour calculer la chute de tension.